صالح ها تغرب الليل بالأشواق عن قمري وحاصرتني مرايا الصمت شنو استاذ والضجري ولد في قضاء سوق الشيوخ في محافظة ليقار واكمل الدراسة الابتدائية في النجف الأشرف وانتقل ليكمل الدراسة الثانوية والجامعية في قسم الآداب اللغة الإنجليزية في جامعة دمشق وما أدراك ما جامعة دمشق هو شاعر من أعذب الشعراء متميز بعذوبة ونقاء كالماء يأتي بالقصائد واهبا سر الحياة وأجمل الآلاء قد جاء بالشعر الأصيل كمصطفى وأعني به الشاعر العلامة السيد مصطفى جمال الدين قد جاء بالشعر الأصيل كمصطفى وجماله بالدين والآباء وهو البليغ ابن البليغ وشعرهم قرآن حب ناطق قرآن حب ناطق بولائي نالوا الكرامة من نبي مرسل ذا جدهم هم سادة النجباء والشعر يزهر فيهم يا حظه صاغوا الحروف بدمعة ودماء الشاعر الجميل أسامة جمال الدين نستقبله في تصفيق الحار وهذه هدية شعرية متواضعة له ولتاريخ إقبال جمال الدين الشعري. طبعا البيت الأول اللي قلته هو من أحد قصائد الجميلة الأستاذ أسامة السلام عليكم شكرا لدعوة المنتدى الثقافي العربي في ديربون لا أدري هل يسعفني الوقت لشكر السيد علي السني على هذه المقدمة أعتقد كلا وألف كلا الذي يعرفني في هذه القاعة يدري أني فتحت القلب له والذي لا يعرفني فإني قد ولدت في جنوب ذات صيف بين الماء والقصب حيث يكون الطين هناك حرا علمني أبي وأوصاني أن أحب الناس كل الناس وها أنا ذا بينكم على قيد الحب والوجع والشعر والأمل من قصيدة بعنوان رسالة إلى أبي العراق سأقرأ مقطعا يا سادتي بعض الحديث إذا طغى يبتز ما فقه اللسان ليعقدا ما مر ذكر للعراق على فمي إلا وضاق بأعيني هذا المدى وطن بطين الروح صب جحيمه وصلاه نار الحزن كي يتجسدا شد الرزايا كالقماط بأذرعي وبنوح آلاف الثكالى هدهدا من فك يرضعني العذاب وليتني أدركت معنى للفطام وموعدا وطن
بذاكرة الحروب أسرني فحملته في القلب جرحا سرمدا يا أيها القلق المرابط في دمي رحماك لا أقوى الحياة تجلدا يا أيها القلق المرابط في دمي رحماك لا أقوى الحياة تجلدا ذرني وكأسا بالفراغ أعبها وأفيض فيها ما تعتق من سدى اسمي على رمل الغياب أرقته اقبض نداك فلن تلم سوى الصدى اسمي على رمل الغياب أرقته اقبض نداك فلن تلم سوى الصدى عشرين تدفعني إلى حيث انتهى حد الضياع وصار خيطا أسودا فعلام تتبعني وتدري خلفه ليلا بأصناف العذاب تحشدا ما عشرين تدفعني إلى حيث انتهى حد الضياع وصار خيطا أسودا فعلام تتبعني وتدري خلفه ليلا بأصناف العذاب تحشدا عشرين تلقمني المنافي تيهها وأنا بها ما زلت أبحث عن هدى ما زلت أوقدني وأرقب في دمي عل اشتعالي يستدل به الردى يا أيها الضليل كف غوايتي وارحل فحسبك في متيهك تقتدى لا تقترفني مرة أخرى وتب يكفيك وزرا أن تجور وتجحد الله